سلام البنات، معكم كوزروج ام ريان. كما راكم تشوفوا مازلنا مع سلسلة حلويات العيد. طلعت معكم حلوة بريستيج، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم وشفتوها. اللي مازال ما شفتهاش نخلي لك في اخر فيديو هذا الصورة تاعها، تضربي دوره وتشوفيها. وكما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم حلوة بريستيج اللي راهي دايرة حاله وجبتها لكم على طريقتي. ان شاء الله يا ربي تعجبكم وتدعموا الفيديو بال j'aime حبيباتي، partage مع حباباتكم واخواتاتكم. نروحوا مع بعض للمقادير. حاجة الاولى جيبي شوكولا، انا اختاريت هذا الشوكولا، شوكولا مرجان اللي فيها حبيبات الداخل، فيها البندق الداخل. شوفوا روعه يا البنات، معمره بالبندق الداخل. كما راكم تشوفوا هذه فيها حوالي واحد 200 غرام، يعني ماهيش كبيرة صغيرة. كما راكم تشوفوا كي تذوبوها فيها الداخل حبيبات تاع البندق. انا عجبتني بزاف. ذوبيها على حمام مائي. اللي تبغي ديرها بهذا النوع تاع الشوكولا، فيها حبيبات، وتقدري ديريها simple. انا بغيت نديرها كي شغل les rochers. جبت كيله تاع كاوكاو كيما راكم تشوفوا، كيله تاع كاوكاو. الكاوكاو تاعكم يكون محمص bien sûr وطحنته. درت نص كيله تاع la feuilletine ونص كيله تاع قطايف محمصين، ودرت شوية تاع حلوة الترك، يعني ماشي بزاف، واحد الكمشه ولا تاع حلوة الترك باش ما تجينيش حلوة بزاف. وكيما شفتوني درت قلت لكم كيله تاع كاوكاو محمص ونص كيله feuilletine ونص كيله تاع القطايف. خلطت كامل هاد المقادير كما راكم تشوفوا مع بعض ونلمها بالكابريز. هنا الاختيار يقعد لك انتي، تقدري تلميها بالكابريز، تقدري تلميها بالنسلي، تقدري تلميها بالكريمه اللي خدمتها لكم تاع البوينو تاع المرجان. شوفوا ناجحة 100%، ومادامها تقعد في فريجيدير مادامها تحكم روحها روعه، والبنه كيما تاع المحلات، ما تخافوش كامل منها. هذه هي كيما راكم تشوفوا. تقدروا تلموا هذا الحشو. وحده قالت لي هاد الكريمة شنو ندير بها؟ تقدري تلمي بها الحشوات، تقدري تحشيها بها، تقدري تلمي بها الكاوكاو، وتقدري ديري في الوسط، كيما تبغي ديري. انتي الا بغيتي تحشيو بها البنات وجاتكم شوية صعيبة هذيك الكريمة، ديروها في ال congélateur. كي ديروها في ال congélateur تجيكم سهلة باش تديروها كرات وتحشو بها. كيما راكم تشوفوا لهنا جبت هذا الموديل تاع السيليكون اللي راه داير حاله كيما راكم تشوفوا، وجبت شوية من هذاك الخليط. الخليط تاعكم لازم تخلوه شوية طري، ما تنشفوش ما تكونش يابس باش تجيكم الحشوه تاعكم طرية الداخل. كيما راكم تشوفوا ندير كمية، نحاول باش ما نديرهاش خشينه بزاف، ندير حفره الداخل كيما راكم تشوفوا، ندير حفره الداخل. هذا يعتبر بنيون كيما بنيون محشي. وهذه الكريمة اللي خدمتها معاكم كريمة ال pistache، كريمة ال pistache راني دايرتها معكم في القناة، طلعتها اللي مازال اللي بغات بالتفصيل تصيبها في القناة، راني مطلعتها والحمد لله. شكرا كامل اللي دخلوني في هذاك الفيديو، وشكرا على المشاهدة. كريمة ال pistache ديروها في الوسط. وحده قالت لي كيفاش نخدموا بهم، راني نطلع لكم حلويات هكذا باش تعرفوا واش تخدموا بهم. هاد الكريمة تتباع غالية. وحده قالت لي تقدري ديري فيها الداخل كاوكاو، تقدري تدخلي فيها الداخل اللوز، تقدري تدخلي فيها، تقيسي الداخل فيها في هذيك الكريمة. هذه هي درتهم انا في ال congélateur، جمدوا لي. من بعد ما جمدت لي هذيك الحبة تاع الكاطو تاعي، نجيبها نديرها في فرشيطه ونبدا نكلاصي فيها. خبطي باش هذاك الزائد كامل يهود كما حنا نقولوا، ومن بعد خليها تنشف. نتحصلوا على هذا الشكل. انا خدمت sablé عادي، اي موديل تاع صابلي عندك المقادير تاعو خدمي به، دائما اللي يخرج لك ناجح خدمي به. طبعته انا على حساب داك الطابع تاعي، كان عندي طابع ovale، درت لها nacré كيما راكم تشوفوا من الفوق باش الحبة تاعي تجي متحوفه وتجي dorée كيما راكم تشوفوا. ومن بعد ندير شوية كريمة باش نلصقها بهذيك الكريمة، ولا اي نيسلي ولا اي حاجة عندك لصقي بها الحبة تاعك كيما راكم تشوفوا. حلوة بريستيج سهلة بال moule تاع السيليكون، وصدقوني بنينه. هذيك الكريمة تاع ال pistache عطاتها ذوق ما شاء الله. اللي تبغي الكريمة تاع ال pistache راهي في القناة. عاودي تدخلي في القناة، في روحي les vidéos، غادي تصيبي كامل الكريمة المرجان وكريمه ال pistache. هادو صحة عيدك اللي راهم دايرين حاله في الاسواق. كيما راكم تشوفوا انا درت هذيك الكريمة، شوية كريمة هذيك باش نحط فوقها الحبة تاع كيما راكم تشوفوا لهنا. شوفوا نتوما دائما ديروهم قبل ما تنشف لكم الشوكولا تاعكم، قبل ما تنشف كي تعرفوها باي تنشف، parce que هاد الشوكولا بالخف تجمد ما شاء الله. كي تعرفوا باللي حطوا هذيك صحة عيدكم باش تحكم معاكم، sinon تقدري ديري شوية تاع كريمة ولا وتثبتيها بها. هذه هي الحبة تاع الكاطو تاعي، شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. التزيين هنا تقدري ديري غاناج من الفوق، تقدري تزيين تخليها simple، ما ديريش صحة عيدك تخليها simple. المهم انا جبت لك التزيين اللي راه tendance، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. ودائما كالعادة نقسم لكم الحبة من الداخل باش تشوفوها كيفاش جات. اللي وصلت في هذا الفيديو اخر مرحلة نقول لك ما تنساش تضغطي لي على هذاك ال j'aime هكذا باش الفيديو هذا يزيدوا يشوفوه ناس واحد اخرين ويستفادوا منه ويدخلوا للقناة ويابونوها. كما راكم تشوفوا هذا هو الحلوة تاعي، حلوة بريستيج. هذا ال moule يعني راه داير حاله، شريته 40 mille، يدير 40 ولا 45 mille je pense. يعني راه داير حاله، وقلت لك تقدري يعني ديريها ب chocolat blanc، تقدري ديريها ب chocolat noir كيما تبغي، والحشوه تبدلي كيما تبغي. انا درتها بديك الحشوه تاع ال pistache، انتي تقدري ديري حشوه تاع كراميل الداخل، تقدري ديري حشوه تاع المرجان كيما تبغي ديريها. عفوا، هذه هي الحلوة تاعي. دوك نقسم لكم هنايا حبه باش تشوفوها كيفاش جات بالداخل بهذيك الكريمة تاع ال pistache. انا بغيت ندير كريمة تاع ال pistache parce que يعني كي خدمتهم يعني باش نستفاد منهم، يعني كي خدمتهم خدمت بهم الحلويات هكذا، يعني باش نتوما تستفادوا، parce que بزاف اللي يساوي يقولوا لي شنديروا بهم شنديروا بهم. يعني هذه يعني نقدم لكم وصفات شديروا بهم. كيما راكم تشوفوا لهنا هذه تاع صحة عيدكم البنات ما تنتكلش. وكاين واحد بلاستيك يجي فيها من الفوق، نحوه باش تولي لكم تبري. هذا مكان شريتها paquet ب 30 mille، كاين اللي يبيعها 1000، كاين اللي يبيعها 2000، كل واحد وكيفاش يبيعها. هنا راني فتحت معاكم الحبة باش تشوفوها كيفاش جات من الداخل، جات ما شاء الله. داك الحشو تاع القطايف جاي قرمش مع هذيك الكريمة، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. وهادو هما الحلويات اللي راهم tendance، راهم دايرين حاله. وان شاء الله يا ربي غادي نطلع معكم يا وصفات اخرى. قلت لكم غادي نطلع معكم شوية بريستيج وشوية simple، parce que بزاف اللي يبغوا ثاني حلويات sablé simple يعني عادي. نقول لكم مع السلامة، نتلاقاو في فيديوهات جديدة ان شاء الله من وصفات Cuisine Rouge. كونوا في الموعد، abonnez في القناة باش يوصلكم كامل الجديد تاعي. اللي مازال ما شافتش الوصفة اللي طلعتها تاع الحلوى بريستيج هذه اللي راكم تشوفوا فيها، راني طلعتها في القناة حصريا وجديد. اكواب انا سميتهم يعني اكواب حلوة الشام كما راكم تشوفوا، بكريمة حلوة الشام، جاو فاني بنان بنان بزاف، حلوة بريستيج. شوفوها راهي في القناة. نقول لكم مع السلامة، نتلاقاو في فيديوهات جديدة إن شاء الله. صحة رمضانكم وصحة فطوركم، مع السلامة.